Hi guys، اليوم راح نجربوا ال noodle cup من كازامي. في هذه القناة نجربوا فقط المنتجات جزائرية الصنع، واول مرة كازامي يديروا لنا هذا النوع من المنتجات. شوفوا، هما عندهم بزاف انواع تاع اندومي وبزاف نكهات وبزاف لذيذين، ولكن اول مرة يديروا cup. الحاجة اللي شوكتني انه vraiment الصنع قوة والكميه كبيرة جدا. كالعادة عندنا نوعين تاع الاكياس، نوع واحد تاع التوابل والنوع الاخر تاع الحار، يعني الناس اللي تحب spicy food. نديرو 150 مليلتر تاع الماء الساخن ولا من الافضل المغلي، نخليه مده 3 دقائق. انا خليته دقيقة ونص، حليت خلط ومن بعد زدت دقيقة ونص الثانيه، وبعد 3 دقائق جربته. vraiment الطعم لذيذ جدا وخيالي ويستاهل التجربة. من فضلكم إذا لقيتوه جربوه، يتباع ب8000 و vraiment بنين. نعطيه 8 على 10، وخليوا لي رايكم في les commentaires كي تجربوه.